عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لا غاليت دي روا ولا لا فرونجيبان ولا فطيره الملوك. لا غاليت ديالنا غادي نحتاجو لا بات فويتي. انا عندي جوج رولوات ديال لا بات فويتي. دائما ملي كتختاروها سواء كتصايبوها في الدار، ملي كتاخذوها تاخذوا شي ماركه تكون زوينه. هنا عندي 100 غرام ديال الزبده هكا خرجتها من الثلاجه بكري باش ترطب، ما تبقاش قاصحه، ما تبقاش بارده بزاف. عندي هنا واحد البيضه، عندي واحد الساشي ديال السكر فاني، عندي هنا واحد 80 غرام ديال السكر، عندي هنا واحد القريصه ديال الملح، قريصه صغيره، عندي هنا 150 غرام ديال اللوز مخلط مع نوازيت بجوج بيهم، فيهم 150 غرام. درت هنا 100 غرام ديال اللوز وزدت عليهم 50 غرام ديال النوازيت ولا البندق ولا ما نعرف صراحه، ما نعرفش كي سميتو بزاف بالعربيه. على بركه الله غنديرو الزبده ديالنا، غنديرو الزبده ونديرو معها السكر ونخلطهم حتى كيتخلطوا مزيان. ملي كنخلطوا مزيان السكر والزبده كنزيدو ديك الملحه هكا، وكنديرو البيضه وكنديرو السكر فاني، كنخلطو مزيان. وفي الصراحه انا كملت بالطراب الكهربائي، حيت هذيك فاش درت هذيك البيضه بردات ليا الزبده. الوغ اضطريت نكمل بالطراب الكهربائي. دابا غادي نزيدو هذاك اللوز ديالنا والنوازيت، ونكملو اللوز ديالنا غادي نحتاجوه كاع ونخلطو. طابطياتو بارتو هكا. صافي، ها هي الحشوه ديال الفطيره ديالنا وجدت. غادي نديروها دو كوتي حيت غنجيب لا بات فويتي ديالي طاسات مزيان. كنحلوها، خرجتها من قبيله صافي بدات تسخن. هادي غادي نوضها للثلاجه حيت الاخرى صافي بردت سخنت. وهنا كنصرحيها على هذا الشكل هذا، واخا تكون مخصره من هنايا معليش. كنشدو كنعمروها بالحشوه ديالنا. وفيت انا هنا درت النوازيت ودرت اللوز. علاش درت النوازيت؟ حيت فاش جيت نعبر اللوز اللي كاين عندي
لقيتو ما كفانيش، ما دابياش 150 غرام. الوغ زدت عليه شويه ديال النوازيت عندي، ونقدروا نديروها غير بالنوازيت الا بغينا. مثلا غير حاجه وحده كنديروها بنفس الطريقه، غير ملي كنديروا بالنوازيت بوحدو كنزيدوا شويه ديال سوا نديروا شويه ديال الكوزه، نديروا شي حاجه اخرى منسمه. انا ملي كنديرها بالنوازيت بوحدو كندير شويه ديال الكوزه ولا شويه راس معلقه صغير ديال القرنفل، كيعطي فيها واحد لو زوين. كما كنقدروا نديروها بالتفاح، نديروها سميتو نديروها بالشوكولا. كاين بزاف ديال لي سورت. نقدروا نديروها سميتو نديروا اللوز، مثلا اللوز و سميتها لا كريم باتيسير، ولا غير لا كريم باتيسير بوحدها. صافي حنا عندنا لا فرونجيبان ديالنا. نورمال في الغوسيت لا غوسيت كيفاش كيقولوا لا غوسيت، نورمالمون الوصفه الاصليه ديالها هي اللوز ولا كريم باتيسير. صافي ملي كنكملوها بهذه الطريقه هذه كنجيبوا هذيك ديك اسمي كيديروا فيها لداخل، ديك العظمه اللي كيديروا فيها لداخل. انا غادي ندير هذه، انا اختاريت هذه بهذا الموتيف هذا، غادي نديرها هنايا وغادي نعلمها باش نعطيها لبنتي، حيت هي ديما كتبغي تلقى هذيك. من بعد كنجيبوا الورقه الاخرى، الورقه الثانيه، واخا درتها في الثلاجه ما بردتش بزاف، معليش. كنجيب هذيك لافي كندير فوق منها الاخرى هكا. كما قلت لكم خليتها شويه برا ديال الثلاجه، بحال بدات كتذوب. هون كنحاولوا ما امكن نضغطوا عليهم شويه باش يلصقوا. كاين اللي كيدير الصفر ديال البيض باش تلصق ليه مزيان، ما كنديرش، انا كندير غير هكذا، سواء كندير بمعلقه سواء كندير بيدي هكا حتى كنشوفها لصقات مزيان. صافي ملي كنديرها، ملي كنغطيها بالاخرى، انا كنقاد ليها الجوانب بالجراره ديال الشباكيه هكا باش كتجيني مقاده، تجي مقاده وميمطون كتعطيك. كنحاول نقطعها مقاده. فوالا بغيتي هادي يلا سيري لعبي بيها هاكي. صافي انا عندي هنا واحد البيضه اللي خلطتها. تقدروا ديروا غير صفر د البيض مع شويه ديال الحليب. ها كندير بيضه كامله فهمتيني. وكندهنوا لاكاليت ديالنا. كل واحد كيفاش كيسميها. حيدي يديك. كندهنوا مزيان حتى هاد الجوانب. هنا كتجي المرحله اللي كنديروا ليها فيها الزواقه. هنا الزواقه كل واحد حر، كل واحد يديرها بالطريقه اللي بغى. انا غادي نحاول ندير غير هكا دي موتيف بالجناب
هكا نحاول نديرلهم هكا. وكل واحد حر، كل واحد كيدير الزواقه اللي عجبته هو. في هذه المرحله هذه كنكون شعلت الفران على 180. كنخليوه على 180 حتى سميتو 180 واحد 20 دقيقه، 20 حتى 30 دقيقه ماكسيموم، حيت كطيب غير لاباط وفي ساعه كطيب. دابا انا غادي نديرها في هذا وندخلها للفران. بعد ما طابت كتجي على هذا الشكل هذا. غادي نقطعو نشوفوا كيفاش دايره. بسم الله. الشكل هذا كما كتشوفوا طايبه مزيان، كتجي على هذا الشكل هذا. نكمل. باش تجيكم هكا منفوخه وزوينه خصكم سميتو لاباط فويتي، خصها تكون سميتو بارده، خصها تكون بارده مزيان باش تجيكم هكا زوينه. المهم هكا كتجي لا كاليت ديالنا، ولا لا كاليت دي روا، ولا لا فرونجيبان، ولا فطيرات الملوك. كنقدمها لكم بالصحه والراحه، وكنقول لكم شكرا بزاف على المشاهده، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.